بس وجدت فيها يعني علم كثير، ولكن إني أسأل عن الباحث في ذكر المسند إليه صفحة إكس 21. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. ووصف فيها المسند والمسند إليه. ما هو في المسند وما هو في المسند إليه؟ المسند إليه وأولئك المسند إليه أولئك، كلمة أولئك على هدى من ربهم هم مسند، وأولئك هم المفلحون، وأولئك أيضا هم مسند إليه المفلحون والمسند. ولكن ما وضح في هذا بس زيادة التقريب والإيضاح للساعي، لأن أولئك على هدى من ربهم وهم المفلحون أيضا، فأتى بالمسند إليه أخرى لزيادة التقريب والإيضاح. فما هو يعني في هذا المسند والمسند إليه، فما هو الترجمة الصحيحة لهذه الآية؟ بالبشوية؟ نعم، بالبشوية أو بالأردية أو بالإنجليزية كما تشاء. यही लोग हैं जो हिदायत पे हैं। अब यही लोग हैं जो हिदायत पे हैं और यही लोग ही फलाह पाने वाले हैं। तो जो ज़्यादती है वो ही की वजह से कि उसकी ताकीद के लिए और इज़ाह के लिए है, वज़ाहत के लिए है और तकरीर के लिए, ताकि वो सबूत के लिए है कि यही लोग जो है कामयाब होंगे जो कि हिदायत कुरान पे अमल करने वाले हैं। وفي صفحة 455 455 التأكيد بالنعت. وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. ووضع فيه النعت والتأكيد الطائر يطير بجناحيه. هذا وما من دابة في الأرض ولا طائر يطير بجناحيه إلا أمم أمثالكم. الطائر يطير بجناحيه، هذا النعم. والطائر منعوت. وما من دابة. ما هو الدابة؟ دابة أيضا منعوت. والتأكيد دابة في الأرض يتدبر في الأرض، فهذا التأكيد وهي منعوت. النعت هو يتدبر في الأرض، يمشي على الأرض. هذا أمم أمثالكم، هذا أيضا نعت مثلنا. عليك أن توضح هذه الأشياء في الآيات ليفهم الطالب. في هذه المقالة لا يستطيع أن يفهم الطالب من هذه ما هو النعت، ما هو التأكيد، ما هو المنعوت. صحيح. وهذا
माना सर इंशाल्लाह ओके